هلا وصلنا، لسه الدرب هيك ملخومه فيها كركبة. كثير كثير اغراض، احنا حنرتبها وننظفها ونصور لكم كل شيء. هلا صار قاعدين نستناها، صار عندها جاي تزورنا. هتشوف بيتنا الجديد. هتشوف البيت. لسه هاي ميرا اصلا اول مرة تشوفه أول مرة اليوم. أشوفه. كثير حلو على فكرة، انا توقعته كثير حلو، بس بالنسبة للخيمة، بالنسبة للخيمة لا لا ممتاز احنا هلقيت جداً. حنرتب الاغراض والدنيا كلها، وبعدين نوريهم كيف البيت، بس جولة على لازم السريع. نرتب، انه كثير شيء مكركب، فنوريكم كل لحظة بلحظتها. ان شاء الله. شوفي هناك هاي المطبخ قاعدين بنرتب، تعبت والله، لي 3 ايام بشتغل انا يا جماعة، كله كراكيب، كل هذا بدي يترتب. لازم بتوضى قاعد. يلا بدنا نشتغل، فيش جديد فيها. مش نعمل جولة هلا، لازم نشتغل الاول. لازم نشتغل بعدين بنوريهم كل الاجواء. تمام. هلقيت خلينا نرتب هان، هاي كل فراشنا جبناه هنا. ايش صليتوا؟ يلا تقبل الله، يلا نكمل الشغل. مين؟ الإضاءة مش تمام بس يلا افتحي. قدين قدين. يلا بسم الله. كيف؟ لا المرة الجاية بدون بوت. ايوه سكري. بس كيف الأجواء؟ حلو، دار حلو منيح بالنسبة للخيمة، بس الحمد لله. تعالي شوفي جوا، مسك على السريع، جولة سريعة. يلا والله حلو. هي لسه قاعدين ويزن بيشتغل قاعد. لا الطاولة هذا رجعها لورا، هذا ممزع من القصف، دير بالك. مش مشكلة مش مشكلة. تعالي جوا شوفي الغرفة، غرفة ميرا أخيرا صار لها غرفة. okay يلا دخلي تفضلي. لسه الأغراض مليانة مكركبة. مش عارفة أنا وين أي زاوية أنا. انت ايش دخلك انت لحقانة هان كمان. شوفي شوفي يعني، بس لما نظبط هذا. شوفوا هذا من القصف، بنحط هذا مقصوف، واخذة شظية البيت. لا منيح منيح الحمد لله، نعمة الحمد لله، حتى لو في مقصوفة بس مش مشكلة. يلا عشان بدنا نشتغل، نحط الخزانة هنا نركبها. هينا جهزنا السفرة. شوفوا ما أحلاها، هذه البطاطا، وهي حمص، وهي سلطة الجرادة. ايوه. وهلا نصب الشوربة ان شاء الله. لسه هاي الشوربة اوريكم اياها، لسه هاي الشوربة بتسخن، شوربة خضار شعرية. خليني اوريكم ميرا الاستاذة قاعدة مبسوطة بتقرا قران، يا عيني على الاجواء. رمضان خلص، رمضان. قومي جهزي معي الافطار. خلصت، عملت السلطة، جهزت الطاولة، اللي بسمعها بقول هي طبخت كل الاكل. وجربت الجلي. okay دوريهم كمان في اكله ما وريتهمش اياها لسه اسخنها هلقيت. الحماصيص ولا ايش هو؟ حماصيص هم؟ زاكية كثير. لانه ماما اللي عملتها وانا ما بعرفش اعملها صراحة. بس انا بدي اسال يعني يا سيمبا، انت الك مكان هنا بشوف له كرسي يا يزن؟ خلص يلا حطيت، حضرت لك صحن تو طعمناك، انت مش صايم يا سيمبا. هاي الحماصيص شايفين؟ مش عارفه انتم بتعرفوها ولا لا هذه الاكلة، بس زاكية يعني. هي يزن بجهز لنا الفلافل. هذا يا جماعة فلافل محشي بالبصل. فلافل محشي بالبصل، مش عارفه برضه بتعرفوه ولا لا، بس احنا عندنا برمضان بنشهر يعني. هي هيك بدناش نخرب لك ال design يا يزن اللي بتعمله. هي سفرتنا اليوم، wow yummy. سفرتنا المتواضعة. متواضعة. بسم الله. هو أذن الأذان مبدئيا. بس احنا متأخرين لأنه بابا يعني عشان وسام تأخر. يلا يا زن هي صحنك الشوربة. ايش بديت لسه هيو؟ يزن طبعا ما بدناش ناكل لسه، صبينا الشوربة هاي. قبل ما يجي زادي دايما يزن لازم يبدا اول. طب استنى ابوه. احنا بنحب نصلي انا وميرا اول. صليت؟ لا حبدا اول. هلا طبعا مش هستنى ضايل كمان يعني. تو بتحكي عن يزن لسه. ولعت معي انا. عن جد عن جد جعانين كثير كثير اليوم، ما تسحرناش. او مين؟ طلع بطاطا. هذه متبلة. الترحيب كله عشان جعانين بدهم يبدوا ياكلوا بس. هاي الحلويات اجت. نحضر القهوة بعد الفطور. بس يلا خلينا ناكل اول. هذه عربية. يلا انتوا حتاكلوا حلويات وتسيبوا الاكل؟ كثير جعانة، يلا خلينا ناكل. يلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثلاثة مرة واحدة. أول بدك تخلص ثلاثة يعني بدك أصدق. هات اثنين، هات اثنين. يلا بسم الله. عند الأكل إيش؟ فيش تصوير. فيش تصوير. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا. اللي بتابعنا من زمان بيعرف هذه الكلمة. هذه القاعدة. يا سلام يا سلام. أوه إجا وقت التحلاية. هذه منسف ولا قلاية بالضبط؟ منسف، وهي القهوة. بوجه كمان. انت كل الوجه. شكرا، ميرسي. شكرا. طلعوا يا جماعة، طلعوا يا جماعة، خلينا ناكل اشي أطيب. لا هذه بايخة. قديمة. يلا يا ميرا تعالي على الحلويات، يلا. سيبها بستنى حلويات، مش لحمة، مش لحمة، مش إلك، مش هيعجبك. وصحن يلا، مبين بسم الله. حلو. خلص خلص حط الوجه على الثاني. ولا كلمة. قهوة. ايوه فقرات اسمع، حاسه قاعدة بكفي وبيعملنا فقرات قده. تحية تحية. وانا بدي بسلوبي وانت بتلاهي يا سلوبي. ايش سلوبي؟ وانا بدي بسلوبي. ايش بيحكي هو بالضبط؟ اسلوبي. ايش يعني اسلوبي؟ اسلوبي ده. هينا خلصنا فرشنا هنا زي ما انتم شايفين. الدوم ايش بتعمل؟ الدوم قاعد على الجوال. هنا لمعنا الارض، هذا الاشياء من الشظايا طبعا، البلاط، شوفوا كيف البلاط صار يلمع. هينا عملنا كمان هنا، والحمام يعني حاولنا قد ما نقدر لسه ننظفه. وهنا في لسه الخزانة هاي ما تركبتش، بكره حنكمل شغل. وهدول الفراش كلهم لسه بدهم ترتيب، شوف الغرفة لسه وسخة. وهي الصالون رتبنا لسه برضو قيد ايش ترتيب. ميرا طبعا تعبت معانا اليوم وقاعدة بتقرأ. وهي الكراكيب كلها تنشال ان شاء الله، بس هذا الشكل مبدئي يعني الاشي اللي رتبناه. بعرف ان الدنيا عتمة ومش حتشوفوا اشي، بس لازم انزلكم تحت معايا تسمعوا المسحراتي قديش صوته حلو اللي عنا، وبحكي كلام كتير حلو. اسمعوا جد صوته حلو، اسمعوا كمان شو بحكي. يا الله. شوفوا سيمبا سهران معي. سيمبا بس. عباد الله قوموا إلى السحور، صلوا معانا لحضرة الرسول. يا ماكل من التمر والزبيب، قوموا يصلي على النبي المصطفى الحبيب.